السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غنخصو واحد الريزومي سامبل. غنتعرفوا بعض الصيغ ديال الديفلوبمون ليميتي اللي كنحتاجوهم في هاد لي ريزيدوس. يعني كيقول لك كومون كالكول ان ريزيدوس، كيعطيك واحد الريزيدوس وضروري كتحتاج بعض الصيغ ديال الديفلوبمون ليميتي. دونك ضروري خصك تعرفهم باش انك تحسب هذاك الريزيدوس، داكوغ، ودائما كتصادفوهم في الامتحانات. تري بيان. مي في هذا الفيديو ان شاء الله راه ما غاديش نخصو يعني لي بروبريتي لي تيوريم، يعني كاع الاشياء اللي كتعلق بلي ريزيدوس راه ديجا شرحتها في الفيديو اللي قبل. فوالا كاين واحد الريزومي شامل ديال لاناليز 3 راه شرحت فيه هذا الشابير ديال لي ريزيدوس بوي لي زوتر شابيتر. تري بيان. مي في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخصو فقط بالنسبه للصيغ ديال الديفلوبمون ليميتي. تري بيان. فوالا لا بروميير لا فورميل اللي خاصك تعرفها بالنسبه لهاد لو ديفلوبمون ليميتي اللي هي لا فورميل تايلور يونغ. دونك الا ما عرفتيش هاد لا فورميل دو تايلور يونغ راه امبوسيبل انك تحسب يعني واحد ديفلوبمون ليميتي. دونك هاد لا فورميل دو تايلور يونغ سي تري امبورطون. تري بيان. شنو هي هاد لا فورميل دو تايلور يونغ؟ تري فاسيل. عندك هنايا واحد لا فونكسيون اف دو اكس ايغال ايغال كوا ايغال ليماج دو زيرو، يعني كنمشي كنحسب الصوره ديال ديك لا فونكسيون في الزيرو. تري بيان. زائد من بعد كنمشي كنعمل الاشتقاق ديال ديك لا فونكسيون لا بروميير دوغري، من بعد كنمشي كنحسب ليماج في ديك لا فونكسيون دو لا بروميير دوغري في الزيرو. تري بيان. مضروب في اكس على ان فاكتوريال. كيف كتعرفوا بلي ان فاكتوريال ايغال ان. فوالا بلوس ابخي ملي كنعمل لا بروميير ديريفي كنمشي كنعمل كذلك لا دوزيام ديريفي. ابخي كنحسب ليماج في داك لو دوزيام دوغري ليماج اون زيرو. تري بيان. مضروب في اكس او كاري ديفيزي باغ دو فاكتوريال. دو فاكتوريال هي دو فوا ان ايغال دو. تري بيان اكسيتيرا. دونك يعني بلوس تيتا اكس على لوردر ان. فوالا هاد لوردر ان ça dépend في l'exercice، يعني على حسب l'exercice واش يبغي لوردر 1 ولا لوردر 2 ولا لوردر 3 اكسيتيرا. دونك هاد لا فورميل دو تايلور يونغ تري امبورطون. لا بروميير ديفلوبمون ليميتي غادي نتعرفوا على لا فونكسيون ديال سينوس دو زيكس. كيف كتعرفوا بلي لا فونكسيون دو سينوس يعني سيت اون فونكسيون امبير، يعني واحد الداله فرديه. تري بيان. شنو هو لو ديفلوبمون ليميتي ديال هاد لا فونكسيون سينوس دو اكس ايغال اكس موان اكس اس 3 ديفيزي بار 3 فاكتوريال. تري بيان. بلوس اكس اس 5 ديفيزي بار 5 فاكتوريال بلوس تيتا اكس ا لوردر 5. تري بيان. دونك انا حسبت ا لوردر 5. الا بغينا ا لوردر 3 دونك فوالا ايغال كوا ايغال اكس ناقص اكس اس 3 على 3 فاكتوريال. كندير هنا بلوس تيتا اكس الوردر 3 حيت حنا بغينا محتاجين غير الوردر 3. بغينا الوردر 5 يعني كنزيدو هاد لو تيرم زائد تيتا اكس الوردر 5. تري بيان. الا بغينا نعرفو كيفاش جبدنا هاد لا فونكسيون فوالا فقط كنستعملو هاد لا فورميل اللي ديجا شرحتها لكم في لا بروميير يعني في لا بروميير فيديو اللي هي لا فورميل دو تايلور يونغ. كناخد لا فونكسيون اف دو اكس ايغال سينوس دو اكس. ابري كنحسب ليماج de 0 يعني في لا بروميير دو لا فونكسيون ايغال دونك سينوس دو 0 ايغال 0. دونك هاد لا فونكسيون دونك غتمشي دونك بلوس كنمشي كنعمل الاشتقاق دو سينوس. كيف كتعرفوا الاشتقاق ديال السينوس هو الكوسينوس. ابري كنمشي كنحسب 0 في داك لا بروميير ديريفي اللي هو كوس دو 0 ايغال كوا ايغال 1. دونك 1 fois x sur 1 دونك كنختزلو ب 1 كتبقى لينا x. تري بيان. احنا حددنا x. Et puis donc les autres termes c'est la même chose بالنسبة لهاد l'application. La deuxième la fonction développement limité اللي هي cosinus 2x. هاد الكوسينيس 2x c'est une fonction paire يعني هي واحد الدالة زوجية. Très bien. Le développement limité ديال cosinus 2x égale 1 moins x au carré divisé par 2 factoriel plus x os 4 divisé par 4 factoriel plus θ de x os 4. Très bien. عندي هنايا os 4 عملت os 4 بغينا الوردر جوج cosinus de x égale à 1 moins x au carré divisé par 2 plus θ de x
غنبدل هاد 4 بجوج. تري بيان. الا بغينا الوردر جوج بينا الوردر 4 كندير هنا تيتا اكس اس 4. تري بيان. دونك الا بغينا نحددو او بيان ديمونطريو كيفاش حصلنا على هاد لا فورميل دو ديفلوبمون ليميتي ديال كوسينيس دو زيسك، فقط كنابليكيو داك لا فورميل دو تايلور يونغ و تنحصلو على هاد لو تيرم ديال كوسينيس دو زيكس. Voilà le développement limité de la fonction tangente de x égale x plus x os 3 divisé par 3 plus 2 divisé par 15 à l'ordre 5 plus θ de x à l'ordre 5. Très bien. Il a بغينا à l'ordre 3 donc on élimine le terme x plus x os 3 divisé par 3 plus θ de x à l'ordre 3. Voilà donc on élimine هاد لو تيرم باش نحصل على الوردر 3. بغينا الوردر 5 كنزيدو هاد لو تيرم الوردر 5. تري بيان. La dernière développement limité, la fonction exponentielle de x. Voilà donc l'exponentielle de x égale 1 plus x au carré divisé par 2 factoriel plus x os 3 divisé par 3 factoriel plus θ de x à l'ordre 3. Très bien. Il a بغينا à l'ordre 2 كان éliminer هاد le terme. Voilà donc n est égal 1 plus x au carré divisé par 2 factoriel plus θ de x à l'ordre juge. Donc il a بغينا à l'ordre juge. بغينا à l'ordre 1 donc كان éliminer هاد les deux termes. Très bien. Donc égal à 1 plus x plus θ de x à l'ordre 1. Voilà, donc il a بغينا à l'ordre 3, voilà, égal donc plus x اس 3 divisé par 3 factoriel plus θ x à l'ordre 3. Très bien. Voilà, donc هكذا كنكونو انتهينا من هاد الريزومي ديال الديفلوبمون ليميتي. فوالا قبل ما نختم هاد لا فيديو بالنسبه لو شابيتر لي سيري نيميريك راه ديجا شرحته في لاشين فيه 15 فيديو كاين فيه ريزومي فوالا دونك بالنسبه لهاد الشابيتر ديال لي سيري نيميريك يعني ريزومي داكشي اللي مهم في هاد لي سيري نيميريك، وكذلك فيه بليزيور ديال لي زيكزيرسيس بالنسبه لهاد لي سيري نيميريك، وكذلك لا ديغنيغمون كاين 3 ديال ليكزامان بالنسبه لهاد الشابيتر ديال لي سيري نيميريك. فوالا وإلا عندكم بليزيور ديال لي كيستيون ما تنساوش انكم توضعوهم في لي كومونتير، وان شاء الله الفيديو الجاي غادي يكون على كومون كالكول لي زانتيغرال ا ليدي دو ريزيدوس. فوالا دونك يعني هذا الفيديو ان شاء الله الجاي غادي يكون كومون كالكول يعني واحد لانتيغرال افيك لي ريزيدوس. تري بيان.